صباح الخير صبايا. اليوم حاعطيكم وصفة العصيد الرب الليبية بتشهي. أول إشي بنجيب طنجرة بنحطها على النار لاختصار الوقت. حطيت مي غالية على الطنجرة، أضفت رشة ملح وأضفت كمان فنجان صغير من الزيت العادي، تركتن حتى يغلن غلي تام. بمجرد بلش يغلي معانا المي بنضيف له الدقيق. تقريبا أنا حطيت لتر مي مغلية، وحطيت حوالي 3 كاسات كبار من الدقيق. بهاي الأثناء بنقص درجة الحرارة تقريبا ما بين 2 و3، ومضلنا نعجن بالدقيق على النار حتى يختلط ويصير معانا ما فيهوش تكتلات. طبعا أنا بهاي الأثناء كنت مجهزة كاسة مي سخنة وحطيتها بحدي على جنب عشان أظني أضيف المي السخنة على العجينة هاي. لازم يعني زي ما بيحكوا اخوتنا الليبيين اتركرك يعني. لاحظوا هون أنا سويت فتحة صغيرة وأضفت مي سخنة وخليتها على درجة حرارة 2 لبين هالمي تصير تغلي. فائدة هاي الطريقة إنها العجين ما بصيرش مو صاير هيك، ما بيعجن البطن، بالإضافة بيأخذ استواء بدرجة ممتازة جدا، والعجين ما بكونش غير مستوي. وبظني زي ما انتن شايفت أعمل هيك، وبعدين ببلش أرد أعجن. طبعا أنا كذا مرة أخذتها بعيدة عن الغاز وعجنتها على سطح العمل، ورديت رجعتها مشان أفرجيكن القوام تبعها. بنضلنا نعجن بيها لبنه يتشكل معنا قوام بيصير فيها مطة معينة، ونتأكد إنه الدقيق استوى 100%. لاحظوا شلون الدقيق بلش يصير مط معنا. طبعا أخذت معنا هاي العملية ما بين 15 ل20 دقيقة. حاليا تجيب الصينية بتدهنيها سمنة، بتدهنيها زيت، الموجود عندك بإمكانك تحطيه. بفرغ العجينة سخنة كثير، كوني حذرات، وبلش أدعك فيها حتى تتماسك معاي بشكل ممتاز. طبعا أنا مو شاطرة كثير بالتشكيل العجينة. عملت فتحة بالكاسة. بالبداية لازم أنا أحط سمنة، غلطت وحطيت رب، كنت كثير مش شهيتة هاي الأكلة. بنحط رب التمر ونصبه كمية وفيرة جدا، كون كريمات برب التمر. وبعدين بنجيب السمنة البلدي اللي بتشهي كمان بنحطها على السطح. وزي ما حكيت لكم أنا بالبداية لازم حطيت بالحفرة اللي أنا عملتها سمنة، بعدين صبيت الرب بس نسيت.